الحمد لله الاستعدادات ديالنا كتمر باجواء عائليه. حنا مستمرين في ال concentration ديالنا على الماتش الثاني، كنحاولوا نحافظوا على نفس الاهداف اللي لعبنا عليهم الماتش الاول. نتمنوا نقدموا مباراة في المستوى اللي تشرف بكره القدم المغربيه، وحنا كنتمناو ان المغاربة كاملين يساندونا، يبقاو مساندينا لاخر لحظة ان شاء الله، باش حنايا نحاولوا نديروا لهم جميع الظروف لانهم يشوفونا في احسن الاوجه ان شاء الله. الحمد لله حنايا دابا كنوجدوا الماتش ديال la Suisse، البنات كاملين في اتم الجاهزيه، وان شاء الله كنواعدوا الجمهور المغربي اننا نقدموا نتيجة ايجابية، وغادي نبينوا على اننا مستعدين باش نمشيو في ابعد ما يمكن في Coupe du Monde ديال استراليا ان شاء الله.